ايه اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح عليا، هات لي الرقم، اروح عليا تبعني منا خلي كابو، خليه قبل ما تفتحوا. قال لكم l'annonce فيها ال peinture على برا، هذه l'annonce راه تاع خوينا فيها ال peinture. اصبر شوف ذا ن copier هذا قبل. فيها ال peinture على برا، فيها ال peinture حجيجه تاع peinture على برا، والموتور قال لك دي عاود الموتور ينقص في الزيت. هاي هذا انسان مولاها صادق، انسان زين، قال لكم الموتور ينقص في الزيت صح. رقم الهاتف 0 06 71 56 65 42، هذا رقمك. هاي سومه شحال اخر سومه طالب فيه؟ اخر سومه ايه 56. قال لكم طالب 56 مليون. هاي هذه وين طالب 56. اللي مهتم بالامر يجي يسيق مثل الموتور ويتكل على الله. مرحبا بكم، رانا في عين وسارة، والسلام عليكم.